السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. لدينا صفة متعجرفة إلى حد ما عن أنفسنا في هذه الأزمنة الحديثة، فيبدو أننا نعتقد حقا أننا وصلنا إلى ذروة المجتمع البشري، لكن ما لا نعرفه أنه تقريبا كل ما نقوم به تم القيام به بشكل أفضل قبلنا، فقد امتلك أجدادنا مفتاح حل العديد من مشاكل المجتمع الحديث. لذلك يجب علينا إحياء العصور المظلمة من أجل الوضوح. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء فعلها أجدادنا أفضل مننا. 10. ممارسة الرياضة. لقد تمت برمجتنا بطريقة ما مع هذه الفكرة القائلة بأن التمرينات أفضل أداء وبشكل مكثف لفترة قصيرة من الزمن، لكن أجدادنا الأضعف وربما عمرا أطول كانوا يعرفون الأمر بشكل أفضل، فممارسة الرياضة بطريقة اليوم لم يقم أسلافنا كقاعدة عامة بممارستها بهذه الطريقة الصارمة. لقد صاروا ببساطة في كل مكان ذهبوا إليه وقاموا بأنفسهم بالأعمال الشاقة، وكان يستغرق غسيل الملابس طوال اليوم، وكانت ربة المنزل العادية ما لم تكن قادرة على تحمل تكاليف الخادمة تطلب من أصدقائها المساعدة. لذلك يجب أن تتعلم من أجدادنا وتضيف ساعة في اليوم للتجول في منطقتك. شم الزهور، ساعد سيدة عجوز عبور الشارع، ستجد أن صحتك لا تتحسن فحسب بل تتحسن أيضا علاقاتك بجيرانك، وقد تجد أنها تجعلك شخص أفضل. 9. البناء. تعني لوائح البناء الجديدة إلى جانب مواد البناء الجديدة مثل السيتر فوم والبلاستيك والمعادن المختلفة أنه يمكننا بناء المنازل بشكل أسرع وبصورة غير تقليدية أكثر مما كنا عليه في الماضي، لكن النتيجة النهائية في بعض الأحيان هي المباني التي لا تستطيع ببساطة أن تصمد أمام الزمن أو الطقس أو الكوارث الطبيعية بنفس طريقة البناء القديم المبني بالحجر والأخشاب. أحد الأمثلة الجيدة على ذلك كان زلزال كريستيشيرش في عام 2011، ففي تلك المدينة القديمة كان 60% من الوفيات نتيجة لانهيار مبنى CTV الحديث. ومن المؤكد أن هناك بعض المباني الحديثة التي تكون جميلة جدا بطريقتها الفريدة، ولكن على العموم لا يمكن للأبراج الخرسانية العملاقة الكبيرة المليئة بالزجاج أن تنافس حقا أمثال المباني القوية القديمة. 8. تحسين عقلهم. لدينا جميعا إمكانية الوصول إلى الكتب، ولكن بدلا من القراءة فإننا نحدق أعيننا في الجوال طوال اليوم، فمن الجيد أن تملأ هاتفك بتطبيقات الكتب، ولكن من الصعب عليك فتحها لوجود أشياء أخرى بالإنترنت تلفت انتباهك. هناك طرق عديدة يمكننا من خلالها محاكاة أجدادنا من حيث تحسين عقولنا. الأول هو إلغاء استخدام أجهزتنا الإلكترونية لجزء صغير على الأقل من اليوم. خصص ساعة لقراءة كتاب، وأي كتاب سيفي بالغرض، فعندما تنغمس في كتاب جيد ينفتح عقلك بعدد لا يحصى من الطرق. يحتاج عقلك العقلاني والعاطفي إلى الاهتمام، ولكن الأهم من ذلك ربما يكون خيالك. إنه من الخيال جاء الكثير من إبداعات الإنسان العظيمة، والأفلام ومنشورات التواصل الاجتماعي تمنع استخدام الخيال وتستبدلها بأفكار من العقل الآخر. قد تكون في حوزتك العقل الذي سيبتكر المفهوم العظيم التالي في التنمية البشرية، لكنك مشغول جدا بالتمرير عبر الإنترنت بشكل لا يصدق. 7. الطعام. الكثير من الناس يعانون من السمنة الآن بسبب اتباع نظام غذائي خاطئ، فعندما تنظر إلى تاريخ الأكل فلم يكن الإفطار موجودا على أنه أكثر من مشروب أو وجبة خفيفة حتى القرن ال19، وكان الغداء هو الوجبة الرئيسية في اليوم لمعظم الناس. ثم في العصر الحالي نأكل السمن النباتي الكيميائي بدلا من الزبدة والدهون وخلافهم، وهذا لا يعني أنه لم يكن هناك أشخاص سمينون قبل حدوث هذه الأشياء.
ولكن يبدو أن السمنة هذه الأيام انتشرت بشكل كبير. ولكن كيف يمكننا حل هذه المشكلة عندما تكون كل المنتجات تقريبا مروج لها بشكل كبير في جميع وسائل الترويج؟ فعلينا تناول الطعام بشكل صحيح بمحاكاة سلوك أجدادنا، والاعتماد على الطبيعة بشكل كبير، وعدم الاعتماد على كل منتج مروج له دون فحص مكوناته جيدا. 6. إنقاذ الكوكب. في حين تم اختراع أكثر أنواع البلاستيك شيوعا اليوم البوليإيثيلين، وكان ذلك في عام 1898، إلا أنه لم يدخل في الإنتاج العام حتى ثلاثينيات القرن الماضي. في ذلك الوقت افتتحت شركة ICI أول مصنع في العالم في نفس اليوم الذي غزا فيه أدولف هتلر بولندا، الأول من سبتمبر عام 1939. ومع ذلك لم يكن إنتاج البلاستيك على نطاق هائل حتى الستينيات قابلا للتطبيق حقا. ومنذ ذلك الحين أنت تعرف ما حدث لأنك تعيش فيه. أدت المنتجات في كل مكان مثل القش والحقائب والحالي ذات الإنتاج الضخم والأشياء العديدة المستخدمة في حياتنا اليومية إلى كابوس تلوث، والأشياء التي لا نرميها في سلة المهملات ينتهي بها الأمر في مكب النفايات بسبب التكلفة العالية لإعادة التدوير. إذا ماذا فعل أجدادنا؟ فقط قاموا بتخزين بضائعهم في حاويات زجاجية ثم إعادة استخدامها بعد ذلك، وتم إنتاج معظم الطعام في المنزل، لذلك كانت النفايات شبه معدومة. يبدو أننا نحاول دائما إيجاد حلول لمشاكلنا الحديثة مع تحذير واحد فقط: يجب أن يربح شخص ما الكثير من المال، ويجب أن لا يعني أن الأشياء في الأيام الماضية كانت جيدة. الطريقة التي اتبعها أجدادنا ذات يوم لها العديد من الحلول لمشاكلنا الحديثة، ولكننا نبدو في موقف ميت ضدها. 5. تحلى بالآداب. في بعض الحالات لا يهتم الناس حتى بملاحظة الشكر المقدمة لهم، فإذا أعطاك شخص ما هدية أو تناولت مع أحدهم العشاء فقم بكتابة ملاحظة شكر له. لقد كانت ذروة الأخلاق السيئة ألا تبذل جهدا لشكر شخص ما على الجهد الذي بذله من أجل سعادتك، فقد كانت أخلاق أجدادنا أفضل بكثير مما نحن عليه الآن، ولكن لا يوجد سبب يمنعك من اتباع هذه القاعدة القديمة اللطيفة للأخلاق الحميدة. 4. الفن. ستكون هناك بمرور الوقت قائمة بالفن الحديث وانحطاطه، ولكن حتى ذلك الحين سنكتفي بهذا التصريح الموجز: الناس المعاصرون لا يعرفون كيف الفن، إنما يعرف بالفنون الجميلة هذه الأيام هو أمر سيء بشكل مذهل. فيعد الفن بمفرده المثال الأكثر تطرفا للاختلافات بين أجدادنا وبيننا. كل الأعمال الفنية إلى حد كبير حتى القرن العشرين كانت جميلة، وبعضها ما بعد ذلك في المراحل الأولى من القرن العشرين، لكن في مرحلة ما انحرفنا عن مسارنا وتوقف الفن عن كونه يتعلق بالجمال وأصبح تعبيرا عن الحداثة أو الصدمة، فإن الحياة تقلد الفن أكثر بكثير من الفن يقلد الحياة. 3. العيش في حدود إمكانياتهم. في عام 1944 تم إنشاء نظام بريتون وودز، والذي بدلا من أن تسترد الدول أموالها مقابل الذهب كانت تستبدلها بالدولار الأمريكي. هذا جعل الدولار الأمريكي الشكل الجديد للذهب، فالدولار الأمريكي كان مربوط إلى قيمة الذهب، والذي كان من المفترض ذلك للحفاظ على استقرار النظام. ولكن بعد اختراع أشياء مثل صندوق النقد الدولي والبنك الدولي في عام 1971 أرادوا أن يكون هناك مرونة أكثر بقليل في خلق النقود. أنهى الرئيس نيكسون العلاقة بين الذهب والدولار الأمريكي، وبدأت المطابع في التحرك بكامل قوتها للأمام. منذ تلك اللحظة بدأنا نعيش من أرباح المستقبل، والسبب في أن حياتنا
حياتنا اليوم لا تبدو وكأنها صفحات من كتاب عن الكساد الكبير هو أننا جميعا أصبحنا أغنياء بشكل مصطنع. الشيء المرعب هو أن كل شيء سوف ينهار، نحن فقط لا نعرف متى. لذا في الأوقات التي سبقت وضع هذه الأنظمة كان الناس يكسبون المال من عملهم وقد وفروا تلك الأموال، وعندما احتاجوا إلى شراء شيء ما استخدموا الأموال التي ادخروها، ولم يستخدموا التأشيرة لدفع ثمنها من الدخل المستقبلي، ولم يستخدموا خطط التقسيط، ولم يستخدموا الأسهم في منازلهم لشراء ستائر جديدة. فعلى عكس ذلك فكان أجدادنا لم يحصلوا على السلع حتى يدفعون ثمنها بالكامل. فالإشباع المتأخر أفضل بكثير من النوع الفوري الذي اعتدنا عليه جميعا الآن. 2. علم وتعلم. في اللحظة التي بدأت فيها الكليات بتعليم أنه لا توجد حقيقة موضعية فقد تخلوا عن اختصاصهم في التعليم. إذا لم تكن هناك حقيقة موضعية فلا يوجد سبب للتدريس. يمكنك الآن مشاهدة فيديو تلو الآخر على موقع يوتيوب لطلاب جامعيين شباب لا يعرفون من كان أدولف هتلر، لكنهم سيصفونك بالنازية إذا لم يعجبهم رأيك. تتجاوز المشاعر الحقائق ويتم إرجاع تاريخ الحضارة الغربية بأكمله إلى النظام الحالي، ويعتبر كل ذلك فوضى نحتاج إلى إلغاؤها. وإلى أن يأتي ذلك اليوم ربما يمكننا التفكير في التعليم الكلاسيكي الذي تم تقديمه لأولئك الذين حضروا منذ وقت ليس ببعيد. نظام تعليمي حديث ولكنه يرتكز على ما فعله أجدادنا القدماء. لم يأتي القدماء أنفسهم ببعض من أعظم المفاهيم في تاريخ الإنسان فحسب، بل أوضحت لهم الأجيال المتعاقبة عبر العصور الوسطى، وربما حان الوقت لإعادته. 1. استمتع. إذا نظرت الأجيال القادمة إلى إعلان أبل فسيصدقون أننا عشنا في أحد أكثر الأوقات المليئة بالمرح. الإعلانات مليئة بمجموعات ضاحكة من الأصدقاء الغواصين الذين يستكشفون جميع أنواع الهوايات الممتعة، لكن كل شيء مفتعل. فواقع عصرنا هو أننا نذهب إلى العمل بإخلاص ونكسب المال اللازم لقضاء عطلة عرضية، ونقضي الكثير من الوقت على الإنترنت في الشعور بالضيق تجاه آراء ومشاعر الآخرين، فربما تهدئنا بشعور زائف بالراحة ضد الأجزاء البائسة من حياتنا. لكن حياة أجدادنا كانت غير ذلك على الإطلاق. لقد عاشوا في زمن الاكتشاف والاختراع، وافتتحت المتاحف للجمهور لأول مرة، وأقيم المعرض الكبير في قصر من الكريستال المتلألئ. الحكايات الخيالية المبهجة التي تحب ديزني تحطيمها صاغها الأطفال السعداء وعاشوها. امتلأت المنازل بروائح الفواكه والتوابل الغريبة، وملأت تفاؤل الأجواء مثل سحب البخور، فقد كانت تلك الأيام هي حياتهم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.